بونجور تو الموند. اليوم حنديرو معاكم ان كيك. شفتوا معايا بليزيور روسيت تاع لي كيك، انا نوع لكم وانتم اللي تعجبكم ديروها. اليوم حنديرو ان كيك راح نديروه بلا مارغارين. عندي بتيت كونتيتي صغيره تاع الزبيب وعندي لي فروي كونفيت. هنايا رمتهم شويه في الفارينه دوك من بعد نصيروهم. وهنا عندي في الريسيبيون عندي لا مارغارين، عندي 125 غرام تاع لا مارغارين. دو بريفيرونس ديروا مارغارين تكون طريه، لازم تكون غامولي. عندي لافاني، ديروا شويه لافاني باسكو حندير لو زيت تاع تشينا. عندي 100 غرام تاع السكر، عندي 250 غرام فارينه، عندي باكي لوفر شيميك، وعندي زوج حبات بيض، وعندي نص كاس تاع لاتاي تاع الحليب، وبيان سور لا بان سي سال. الوغ نبداو دابور. هنا نخدم شويه لا مارغارين تاعي. هنا كي تشوفوها ولات طريه نحط السكر ديالي. هنا نديرو ان بون كريماج. هنا نخدمو ان بون كريماج. شوفوا لازم لو ميلونج تاعكم يولي بيضه. فوالا شوفوا هنايا مازال شويه السكر ما دابش. هنا دوك نزيدو نخلطوا له البيض يذوب لنا السكر. هنا نبدا نحط البيض ديالي، نحط بوحده بوحده. هنا نحبط في باروا. ونزيد نضرب هنا ماكسيموم مع 2 دقائق وانا نضرب فيه. نديرو ان بون كريماج باش لو كيك تاعنا يجينا خفيف وبنينه. هنا نحط لافاني مع الزاز تاع تشينا. ميتين وخمسين غرام تاع فارينه، ان باكي تاع لا لوفور شيميك. هنا نخلط لا لوفور مع الفارينه. بيان سور ندير لا بانسي د سال. نصير الفارينه ديالي. هنا نروحو بلا بروميير فيتاس. شوفوا هنا لاباط تجي ثقيله، كي نزيدو لها نص كاس لاتاي تاع الحليب تولي خفيفه. الحليب ما لازمش تجبدوه ديريكتومون فريجيدار، لازم الحليب تاعكم يكون طومبيراتور امبيونط، سينون لو كيك تاعكم يخسر. فوالا غير نشوفوا الفرينه تخلطت لنا بيان. هنا نحبسوا. شوفوا لا تكستور كيفاش يكون لو كيك تاعنا. دوك هنا نحط لي فروي سيك اللي قلنا درت شويه كونتيتي صغيره تاع زبيب ودرت لي فروي كونفيت. فوالا نخلط. بيان سور راني شاعله لو فور تاعي 180 درجه مئويه. فو طون دو كويسون توجور نقول لكم لي كيك يجوزوا 20 مينوت، كيك ولا مسكوتشو حتى يجوزوا 20 مينوت ضربوا عليهم طله. بيان سور تستعملوا لو بيك باش تعرفوا لا طاب لكم لو كيك. هنايا عندي لو مول كيك. هنا لو مول ديالي 19 سنتيمتر. انا دائما ندير لو غرا في لي كوتي باش نحط لو بابي كويسون باش يشد لي مليح، وفي لي كوتي كي ندير لو غرا ندير توجور لا فارين. هذا هو القوام تاع لو كيك تاعنا.
بيان سور دوكا كي ندخلو للفور يتسقم يجينا لا فورم تاع لو كيك. دوك لو كيك تاعي نديرو في الفور طون دو كويسون توجور نقول لكم كي يجوزو 20 دقيقه تبداي تفردي لو كيك تاعك ولا طابه. فوالا شوفوا معايا، فوالا لو كيك ديالنا شد لي طون دو كويسون 45 مينوت. شوفوا تحمر بيان، شوفوا لو كيك تاعنا يجي شباب. لا كونتيتي اللي عطيتها لكم تاع لا روسيت تاعي تاع اليوم ديروها في المول تاع 19 سنتيمتر. كي تحبوا ديروا ان كيك كبير دوبليو لا كونتيتي. فوالا دوك هكذا نخليه حتى يبرد وان شاء الله نقطعه لكم وتشوفوه معايا. اي كوم توجور نقول لكم ولا تحبوا جديد ديروا جيم، يجيكم جديد. على بروشين.